عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي، معكم شيماء. الفيديو ديال اليوم هو فيديو على الوظائف، وغادي نهضر لكم على التجربة ديالي في بيم، شنو خاصكم تعرفوا قبل ما تخدموا فيها. قبل ما نبداو، ما تنساوش تصليو على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Donc نبداو على بركة الله. الفيديو ديالي ما كنصور لكم مع 11:30 ديال الليل. صراحة هاد الايام ما كانش عندي ال moral، ما نكذبش عليكم، كنحس بالعيا، ضغوطات الخدمه، بزاف ضغوطات عندي، بزاف الاهداف باقا معطلة فيهم. ولكن الحمد لله والشكر لله، حنا كنخططوا 1000 مخطط وربي كيكتب لنا مخطط رقم 1001، وهذاك المخطط رقم 1001 كيكون هو احسن مخطط. فاحنا نامنوا بان اللي جاي احسن، ونامنوا بان ربي مخبي لينا شي حاجة احسن من داكشي اللي حنا مخططين ليه. فنبداو على بركة الله، ما نطولش عليكم. اول حاجة بغيت نقول لكم، بيم كانت من احسن التجارب اللي دوزت في حياتي، حيت علمتني بزاف الحوايج، علمتني الاعتماد على النفس، علمتني نجفف، هذه اهم حاجه، هي علمتني نجفف وعلمتني نمسح الغبرة ونمسح البلايص مزيان. Donc هادو التجارب كانوا اكثر اللي تعلمت من بيم. صراحة علاش كنقول لكم التجفاف؟ حيت والله العظيم ماشي كلشي كيعرف يجفف. انا من دخلت البيم ما عرفت انا ماشي كلشي كيعرف يجفف، حيت تعلمت واحد الطريقة ديال التجفاف اللي رائعه، كيعلموها لكم تما، كتخلي الارض هكا كدير. غيجيكم واحد التفصيله زعما في الشكل، ولكن والله بصح كنهضر معكم. تعلمت انني نجفف، حيت في بيم كديروا ال ménage. انا غادي نهضر لكم، هادشي ماشي عيب، بالعكس هادشي غيعلمكم، خصوصا اللي كنتو ساكنين بوحدكم ولا كنتو من دوك الناس اللي معكازين اللي ما كيعرفوش يديروا ال ménage في دارهم، فتجربه مزيانه لكم. Donc انا في 2019 كنت خديت la licence ديالي. انا كنت كنقرا biologie، عندي licence biologie، وكنت باغا نخدم في التعليم. هذاك الشيء علاش دخلت انا ندير biologie. انا كنت sciences maths في sixième، وفي الباك درت sciences physiques، والحمد لله خديت الباك ديالي ب mention très bien، ومشيت la fac درت biologie باش نمشي نقرا، باش نمشي نخدم SVT، استاذه ديال ال biologie. رونت شويه، ولكن هادشي كنقول، التوجيه هو مهم جدا. شي نهار ندير لكم فيديو على التوجيه، على كيفاش تختاروا، على الاغلاط اللي درتهم انا ما ديروهمش، الا كنتم مهتمين بهاد الفيديوهات. Bien sûr كنشوف ان كاين اقبال كبير على هكا التجارب ديال الخدامين، وهادشي كنبغي نديرهم لكم باش تستافدوا، ما تطيحوش في الاغلاط اللي انا طحت فيهم. Donc مشيت باش نخدم في بيم في 2019 ملي خديت la licence ديالي، الوقت اللي غادي يبدا ال concours، يعني ما بين la licence وال concours اللي غادي يبدا ديال التعليم. Donc مشيت كنسول، كانت يلاه حلات حدانا واحد بيم، مشيت عندهم قلت لهم عافاكم، بغيت ندفع نخدم في بيم، شنو كيطلبوا؟ قالوا لي كيطلبوا الباك، كيطلبوا الباك، يعني خص يكون عندكم الباك، ماشي بالضبط تكون عندكم licence. المهم مشيت انا، كانت عندي la licence، مشيت دفعت كتدفعوا في les agences ولا كتدفعوا في le site، ياك؟ انا الا بقيت عاقلة، حيت هادشي راه داز عليه 6 سنين، الا كنت عاقلة راه كنت دفعت انا في l'agence. صافي دازت شوية الوقت، كنت كنبقى نمشي ونجي عليهم، كنقول لهم عافاكم واش كاين شي جديد هادي، الا جا السيد، يعني حيت كيكون عندهم واحد le régional، الا جا قولوا لي انا زعما je suis sérieuse، راني باغا نخدم. وهذه واحد النقطة مهمه، ما كندفعوش مرة واحدة الخدمة وكنجلسو كنعسو كنبقاو نتسناوهم يعيطوا لينا. راه كنحاولوا كنمشيو نسولو، كنقولوا لهم شنو طرا. الا دفعتوا شي centre d'appel ما عيطوش لكم، عيطوا ليهم، قولوا لهم عافاكم فين وصل زعما القرار ديالكم، ولا قال لكم لا راكم ما تقبلتوش علاش، باش تخدموا على ديك النقطه. يعني تكونوا شوية كتحكروا، ماشي نديرونجيو الناس، ولكن نكونوا كنسولوا على راسنا. Donc اخيرا عيطوا ليا، قالوا لي خاصك تمشي لانا. بعد مشيت، je pense كندوزت شي entretien. فاش عيطوا ليا كندوزت شي entretien، ضروري يهضروا معايا. هضر معايا هذاك ال régional ديال ديك البلاصه، حيت كيكون واحد السيد كيتسمى ال régional، شاد شي ستة ولا ما شحال ديال بيم في نفس la région، هادشي كيتسمى régional. ف دوا معايا داكشي، صافي عجبتهم. انا زعما بلا ما نشكر راسي، يعني في الخدامين الحمد لله je suis correcte، ما فياش زعما كنمشي directe، يعني معقوله، انا معقولة في الخدامين الحمد لله، كنخدم من نيتي. صافي مشيت، قالوا لي غديري contrat ANAPEC، حيت ANAPEC هي اللي كتصوب لكم contrat ديال بيم، يعني ما كتخدموش منكم بيم. بيم غتكون كتخلصكم شي 3200 مثلا و 3400، غتاخذوا نتوما غير 2800 وشي حاجه. كانت كدوزي انا في ال salaire 2800 وشي حاجه، en 2019 راه كانت شي حاجة زعما 2800 شي حاجه، وانا كنت يلاه ما كان عندي والو، يعني كنت يلاه خرجت من licence، ما عندي حتى ريال. راه vraiment زعما كانت بالنسبة لي شي حاجة مزيانه. وانا كنت عزيز، انا حد الان عزيز عليا الماكله، كنت كنخسر بزاف. كانوا كيقولوا لماما دوك الناس تما ال salaire كنت كتحطوها في بيم، mais صراحة دوزت une expérience زوينه، ولو كان رجع بيا الوقت كنت غادي نحاول épargner باش. نتعلم l'épargne، حيت ملي كتعلموا l'épargne من الخدمة الاولى كتبقاو غاديين على l'épargne. تعلمتوا الخسر كتبقاو مولفين الخسر، و jamais باش تجمعوا راسكم خصكم بزاف د الوقت. نرجع لكم، كنخرج مرة مرة على الهضرة غير باش نعطيكم شي نصائح. درت contrat ANAPEC، صافي بديت الخدمه. les tâches اللي كنت كندير، كنت كندخل كن vérifier الخبز، les dates ديال الخبز، داكشي، توست، المهم les pains tacos. كنت كنقلب داكشي اللي صافي خسر كنحيدو، كنقلب تكون شي حاجة مثلا غامله ولا هكا كنحيدها. كنقلب عاوتاني الدجاج، داكشي، les dates اللي باقي فيه les dates، اللي ما بقاتش فيه dates كنحيدها. كنمشي للثلاجه كذلك كنقلب دانون داكشي، كنمشي كنرتب الحوايج. من بعد الا كان عندي le chiffre ديال la caisse كنقابل la caisse، en même temps كيكون عندي الكود ديالي ديال la caisse، انا بوحدي اللي عندي الحق نحلها، انا بوحدي. الا طلب مني شي واحد الصرف ما نعطيش الكود ديال la caisse ديالي، نحلها انا ونعطيه الصرف ونحسب ديك الساعه. جاب لي شي واحد الصرف نحسب مزيان الا بغيت ناخذو من عنده باش ما نمشيش نغلط حيت غنخلص من جيبي. donc هادشي كامل كنت كنديرو. وكنبقى en même temps كنقابل، كنطويو داكشي، كنطوي الحوايج داكشي، البلاصة ديال les sous-vêtements داكشي كتقابليها، كتقادي les produits، الا شي حد طيح شي حاجة كتقاديها، تكفحات شي حاجة كتمشي تجيبي الجفاف وكتسيقيها. donc vraiment فيها les tâches، هي multitâche، ما كديريش حاجة وحده. وانا صراحة je préfère بلاصة تكونوا كديروا فيها tâche وحده، تكونوا مثلا اما كديروا la caisse اما كديروا هادي، حيتاش ملي كيكون عندكم بزاف les tâches خاص يكون ال salaire شوية طالع. يعني دابا actuellement ما عرفتش، انا à mon avis، كنهضر à mon avis، 2800 بهاد les tâches كاملين قليله، mais كانت expérience زوين. انا نقول لكم، نجي لكم الهضره. donc انا ما كانش عندي مشكل في هادشي كامل، العكس كانت عجباني. كنت غير المشكل كان عندي في التوقيت، كنت كندخل بكري وكنخرج معطله. دابا راه نقصوا les heures، انا ما عقلتش شحال هادي شحال كنت كنخدم من ساعه، ولكن دابا نقصوا les heures حيت اصلا ولاو بزاف ديال les supermarchés، donc ولات la concurrence. فهمتي، يعني الواحد كيحاول انه ي adapter على قبل les fonctionnaires ديالو. donc je pense راه نقصوا دابا السوايع، كاين حتى mi-temps على ما اظن. صافي، كانوا الناس اللي عمرها دار régional كان الله يعمرها دار، الناس اللي كتخدم معاهم الله يعمرها دار. حاجة وحده اللي كتقص لكم la caisse كتخلصوها من جيبكم، كانت زايدة كتعطيوهم زياده، كانت ناقصه كتخلصوا من جيبكم. donc خاصكم تردوا البال بزاف مع la caisse، la caisse معاش الضحك، حيت انا واحد المرة كانت ناقصه 100 درهم خلصتها من جيبي، انا عاقله. شنو اخر؟ تردوا البال مع الصرف، شحال غتردوا، خذوا وقتكم مع تردوا ال client الصرف باش ما تغلطوش. كونوا sympathiques مع الناس ملي تكونوا كتهضروا، ضروري ملي كتكونوا contact مع les clients خصكم تكونوا كتضحكوا هكا، ما تشادوش مع الناس. حاولوا تخليو les clients شي مرة اللي كان insatisfait le droit انه يعبر على المشاعر ديالو في نطاق الاحترام bien sûr. حاجة اخرى، كنا كنديرو التجفاف، كنا كنجفو. Je pense انا كنت انا واحد الولد، كل واحد كيدير نص المكازا. دابا ما عرفتش شنو دايرين، وقيلا دايرين كل واحد نهار، ما عقلتش. وحاجه اخرى اللي ما كانتش عجباني هو ال déplacement، شي مرات كي déplacer وك لبلاصه اخرى، لشي agence اخرى الا كان عندهم le besoin، le manque. تكوني خدامه تيقولوا لك راه حكا غتمشي لهاد العشير، هاد ال BIM راه ناقصنا فيها ال fonctionnaire. Donc هادشي درت لكم le tour على الحاجات اللي كانوا. انا كنهضر على التجربة الشخصية ديالي، شنو كان عاجبني، شنو ما كانش عاجبني. كيف ما قلت لكم، الناس ظريفين، فهمتي، كاين التعاون. الا حسيتي براسك عيانه une autre personne كت remplacer، كان عندك la pause déj ديالك، خصك دير معاك غداك حيت généralement كتغداي تما. شنو اخر؟ هادوك les offres اللي كيكونوا الجمعة وداك الشيء ما عندناش حق ناخذ منهم، كنسبقوا ديما les clients، mais كتكوني نتيا عارفه زعما شنو غادي يتحط، يعني تقدري تقول توصي شي واحد في داركم يجي يتقضى منه من الناس وصافي، هادشي اللي كاين. Tu n'as pas le droit ت réserver لك شي حاجة ولا ت réserver شي واحد اخر شي حاجه. هما بزاف بيم كيقدروا les clients، كيهتموا ب les réclamations ديال les clients صراحه، وكيسبقوا ديما les clients، فهذه شي حاجة زوينه. انا الحاجة اللي كانت كت déranger ني هي la clim. صراحة انا كانوا باغيين نبقى معاهم. الحاجة اللي ما كانتش عجباني، يعني هادشي كامل اللي كنت كنديرو ديال نطوي الحوايج، نجفف، انا بالعكس التجفاف كنقول لكم الحاجة اللي تعلمتها واللي كنحمد عليها الله انني دوزت هاد l'expérience هي التجفاف. انا وليت كنعرف نجفف، ما يمكنش الدار وليت كنديرها في 15 minutes. وليت كنرتب، مرتبه، انسانه مرتبه، كنتحمل المسؤوليه، عارفه راسي زعما الحمد لله. زعما expérience خدمتها واللي جاتني فرصة نقدر نعاود نخدمها، ما عنديش مشكل، لانها كتبقى خدمة زوينه. وبالنسبة للناس اللي عندهم diplôme bac ولا شي حاجة يلاه بادين وباغيين مثلا شي حاجة يدوزوا بها ولا يخدموا بها، راه كاينين الناس اللي كيطلعوا. كان شحال واحد كنعرفوا انا ولا طلع، ما بقاش يعني غير caissier وهكا، ولا هو الشاف ديال هذوك الناس. donc كتزادكم ال salaire، je pense كيوصلوا شي 5000 وشي حاجة درهم. ف فبالنسبه لل salaire ديال 2800 هو صراحة salaire قليل بالنسبة les tâches اللي كديروا، ولكن كيبقى salaire مزيان بالنسبة للناس اللي باغيين يبداو، اللي ما عارفينش باغيين يدفعوا ال BIM وباغيين خدمة هكا في شي supermarché. فهي خدمة زوينه، زعما هي فيها تماره ولكن كتبقى خدمة زوينه. ال salaire ديالكم مزيان، كيوصلكم في الوقت، ما كاينش التعطال، كاين الاحترام، كتخدموا في واحد الجو ديال les collègues. صراحة لحد الان كنتلاقى مع ناس كنت كيدوزو عندي في BIM، ديما كيقولوا لي، كيشكروني، كيقولوا لي كنتي كتعاملي معنا مزيان. الناس اللي كنت خدامه معاهم تما والله حتى الان العلاقة ديالي معاهم مزيانه، ملي كنتلاقى معاهم باقيين داك الضحك وداك الشيء، يعني حيت كنا une équipe زوينه. donc صراحة الناس اللي كيخدموا في BIM الله يعمرها دار، انا خدمت معاهم et j'ai apprécié. هي كيف ما كاع الخدامي كيكونوا فيها des inconvénients وشي حاجات positives. les inconvénients كيف ما قلت لكم ان les tâches بزاف، وكاين اللي غيكون contre التجفاف. انا ما عنديش مشكل صراحه، نجفف عادي. كاين اللي غيكون contre التجفاف، ماشي داك التجفاف ديالها كتكبوا الماء وكتسيقوا، زعما داكشي باش الغدا اللي كتصبح l'agence فيها واحد الريحة زوينه، les clients ملي كيدخلوا كيلقاو endroit زوين. فيما تدخلوا ال BIM تلقاوها زوينه. tâche وحده اللي تفكرتها دابا كنت كنكره هي تمسحوا الجاج. هذا حاجة كانت عندي هي نمسح الجاج صراحه، ولكن كيف ما قلت لكم تعلمت بزاف د الحوايج، ما يمكنش داكشي شحال فادني في حياتي من بعد. كيكون عندكم واحد le jour سميتو l'inventaire، كتحسبوا السلعة ديال ال magasin كامله. Donc انا قلت لكم دابا شنو les inconvénients، شنو les avantages. les inconvénients ان كتخدموا، كديروا كاع les tâches، كتجفوا، كتمسحوا حتى الزاج وداك الشيء. الناس اللي عندهم مشكل ديال la clim، خاصكم كترتبوا الدانون وداك الشيء، راه يعني كتكون درجه الحرارة ناقصه بزاف، donc خاصكم تردوا البال هاد القضيه. les avantages c'est que salaire، انا بالنسبة ليا واحد عنده غير الباك باغي يخدم ب un salaire débutant راه مزيان. 2000 انا بالنسبة ليا قليله حاليا، لان فاش كنت يلاه ساليت الخدمة وما كنتش عمرني خدمت كان كيجيني salaire مزيان، ولكن ملي خدمت في خدامي اخرين و comparé جاني salaire شوية ناقص. donc بالنسبة les tâches ديما كن comparer ال salaire مع les tâches. شنو اخر les avantages؟ انني ما يمكنش شحال تعلمت نجفف، تعلمت نقاد، وتعلمت نرتب، وتعلمت نتحمل المسؤوليه. ومني دخلت للخدمة الاخرى ما كانش عندي مشكل، لاني اصلا كنت كنخدم بزاف د الحوايج. donc فاش دخلت للخدمة الاخرى لقيت ان OK، زعما انسانه اعتمدت على راسي ودوزت من هاد l'expérience. عندكم la possibilité انكم ت évoluer، يعني في الخدمة عندكم حق انكم تطلعوا، يعني اللي كنتو vraiment كتخدموا راه غادي تطلعوا، ما فيهاش داكشي ديال الواحد يسبقوك على واحد. خدمتك هي اللي كتبينك، خدمتك هي اللي كتطلعك. بالنسبة كيفاش تدفعوا، يا اما في le site ديالهم يا اما تمشيو les agences. انا كنفضل انكم تحطوا ال CV ديالكم في les agences، الا دفعتوا en ligne تبقاو تدفعوا كل مرة في le site ديالهم، تواصلوا معاهم حتى par téléphone. صراحة كيف ما قلت لكم، الحاجة اللي عجبتني بزاف هي اني تعرفت على ناس مزيانين وخدمت مع ناس مزيانين، والحمد لله حيت الان كنتلاقى معاهم وكنكونوا هكا، يعني ما بيناتناش احتكاكات. كنتمنى نكون درت لكم جولة على التجربة ديالي. كيف ما قلت لكم، الا جاتني فرصة انني نعاود نخدم فيها، oui غنعاود نخدم فيها، واخا فيها les inconvénients اللي قلت لكم، ولكن كتبقى une expérience لي زوينه، حيتاش كتبقى خدمة ما بين الخدامين اللي خدمتهم وما ندمتش عليهم. Voilà، donc ودابا دايرين حتى mi-temps، يعني الناس اللي كيقراو داكشي عندهم حق يخدموا نص نهار، فشي حاجة مزيانه بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على شي حاجة يديروها entre-temps، ولا الناس اللي عندهم غير الباك وما لقاوش خدامين يقدروا يخدموا en attendant يخدموا الخدمة ديال الاحلام ديالهم من بعد. ماشي عيب الواحد انه يدوز من واحد الخدمة حتى يلقى الخدمة اللي هو باغي، او لا عجبو الحال يبقى فيها، علاش لا؟ كيف ما قلت لكم، انا ديما كنعطيكم غير التجربة ديالي والراي ديالي، فانا ما كنحفزش الناس انهم يخليو قرايتهم يمشيو يخدموا اي حاجه، ولا ان الناس ما يمشيوش يقراو في les postes واعرين ويخدموا في les postes واعرين. non، انا هذا الراي ديالي وغير كن partager مع الناس اللي باغيين ي accéder لهذيك الخدمة معلومات قبل ما يدخلوا، باش ما يتصدموش، باش يعرفوا شنو تابعهم وباش يعرفوا التجربة ديال الناس الاخرين. فانا الفيديو هو فيديو للافاده وليس فيديو تحفيزي لان الواحد يمشي يخدم في هذه البلاصة ولا اني ندير collaboration مع هاد الناس. non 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 non، c'est juste كنحاول نفيدكم خلال التجارب ديالي. فكنتمنى نكون فدتكم، نكون عطيتكم معلومات. تهلاو لي فراسكم ونتلاقاو في فيديو جديد. بسلامه.